General, nice to meet you. أهلا بك. A few weeks ago, the LPDF policy talks failed. You said that you expected them to fail. Why is that? لا، هو نحن لا نتحدث على الفشل ربما الذي يفسره الآخرين، يعني لكن نحن نتحدث عن الفشل الجزئي، لأن هناك صراع داخل مجموعة 75، وهناك مصالح متضاربة. هناك الإخوان يسعون إلى إفشال أي خطوة نحو الانتخابات، لكن لم نقول أن الحوار سيفشل. يعني نحب نوضح نقطة، أن تنظيم الإخوان وهو من يقود تركيا، هذا التنظيم يعمل بمفهوم مختلف. يعني مثلا هذا التنظيم لا يعمل كحزب سياسي تركي، ولكن يعمل كتنظيم لتحقيق أهدافه وليس لتحقيق أهداف الشعب التركي. الرئيس أردوغان يسعى لتحقيق أهداف الحزب باعتباره ينضم أو هو منضم لهذا التنظيم، لا يسعى لتحقيق مصالح الشعب التركي. ولهذا نجد الصراعات في المنطقة والصراعات مع مختلف الشعوب وزيادة الكاء نارها نتيجة هذه السياسة، والتي تضررت منها المنطقة بالكامل. So you think Turkey was behind the failure of the talks? تركيا يقودها تنظيم الإخوان كما قلنا. هذا التنظيم يسعى للسيطرة على المنطقة. كان في صراع في مصر وسقط في مصر، ورفضها الشعب المصري بالكامل. سقط في السودان، خرج الشعب السوداني بالكامل ضده. سقط في الجزائر. في تونس الآن هناك فعلا تيار وطني ضده. ويرى في ليبيا القشة التي ربما تبقيه في المنطقة. الأمل، خلينا الأمل، الفرصة chance. So you think that if elections happen, Turkey will be kicked out of Libya? People will vote against the. إذا كان هذا الرئيس منتخب من الشعب ويمثل إرادة الشعب، فإن الشعب الليبي رافض لبقاء تركيا ورافض لبقاء أي مرتزق أو أي أجنبي. But if the elections are postponed, what the reaction of the Libyan National Army will be? الموقف يختلف. هل تأجيل لأسباب منطقية، لأسباب من الممكن نقاشها، لأسباب، أم أن التأجيل لأغراض ليست في صالح الليبيين؟ نحن مع إرادة الليبيين ومع ما يريده الليبيين، ونحن جنود لليبيا. الإرادة الدولية والإرادة المحلية تريد الانتخابات، وكوبتش يعمل على ذلك ليل نهار. كوبتش مبعوث الأمين العام يعمل على ذلك ليل ونهار يعني. وبدأ هناك حراك شعبي الآن نحو تنفيذ الانتخابات في معدة. Some Western media have covered the Libyan National Army negatively, even though it freed a large part of Libya from ISIS. What do you think is like that? ابحث عنها تجدها صاحبة مصلحة في عدم استقرار ليبيا، لأن لا يوجد دولة في العالم تستطيع أن تستقر بدون جيش وقوة وطنية تحمي، أو قوة وطنية شرعية تحمي البلاد. الذين مصلحتهم في الفوضى هم الذين لا يريدون الاستقرار، وبالتالي هم مستفيدون من هذا الوضع. يستطيعون أن يزيفوا حتى الإرادة الليبية بادعاءات مختلفة، زي تركيا مثلا تدعي أن هناك اتفاقيات وكلام غير حقيقي، وهي عبارة عن مذكرات تفاهم مع حكومة انتهت وغير مصدقة من البرلمان. When the talks were failed, there were some reports circulating that some Western powers threatened the Libyan National Army and basically blackmailed to withdraw from certain parts of Western Libya. Were those rumors correct,
were you threatened by some Western powers to withdraw from Tripoli and other places? نحن واجهنا دول يهمها عدم استقرار ليبيا تدعم في تنظيم الإخوان، ومعروفين الذين يدعمون تنظيم الإخوان. يقول احنا واجهنا دول تريد ليبيا لا تستقر، استقرار ليبيا يتعارض مع مصالحهم، ووصلت إلى أنهم زي تركيا جلبت المرتزقة بكل صفاقة، وادعت أنها تدافع عن العاصمة. ما دخل تركيا والمرتزقة في الدفاع عن العاصمة. إذا كان أهل العاصمة لا يريدون الجيش لكانوا خرجوا ضده. So the rumors were true. You were threatened, right? لا، هو مش شائعات، هذه حقيقة. أنا سميت لك الدول، يعني سميت لك تركيا بالاسم. There were some reports in Greek press back in 2020 that you requested Athens to stop the Turkish planes and ships carrying weapons and foreign mercenaries to Libya. Did Athens answer disappoint? طبعا اليونان دولة ضمن الاتحاد الأوروبي، والاتحاد الأوروبي قائم بعملية إيرني، وطبعا هناك يعني رغبة من اليونان في الوقوف مع ليبيا لا شك. وأعتقد أنها اتخذت حتى بعض الإجراءات في اليونان حول هذا الموضوع، وأبلغنا يعني وتم الإعلان عنها في الصحافة. Thank you very much. شكرا لي. اليونان شعب صديق ومن الشعوب اللي تعاونت مع ليبيا في فترات طويلة مختلفة. تحياتي للشعب اليوناني بالكامل حكومة وشعبا، وتمنياتي لهم بالتوفيق وتحقيق الاستقرار والرخاء الاقتصادي في ظل الظروف التي تعيشها طبعا اليونان. Thank you very much. طيب، شكرا.